بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا عليه وسلموا. مرحبا بكم بنات، واش راكم؟ ما عليكمش؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم بوصفة تحلية ولا موس البرتقال، روعة البنات في البنة، روعة روعة روعة. نبداو على بركة الله. عندي لهنا نص لتر عصير برتقال مبشور البرتقال، مغرفة زبدة، 3 مغارف سكر، 2 مغارف نشا وعظمة. لهنا راني عصرت قلت لكم تشينة، خرجت منها نص اطرة، درت فيها عظمة، 2 مغارف نشا، 3 مغارف سكر كبار، ومبشور برتقال، باش تمدنا نكهة بعد مليحة. نحركهم البنات مليح في بعضهم ونحطهم فوق النار. نحط كلش بارد في بارد ونحطهم، تجي خفيفة بنينة روعة. شوفوا هاني حركتها مع الخلط الجيد. شوفوا نخلط حتى تتقال. هاي لهنا بدات تختار، هي نشوفها عقدت، نزيدها شوي برك ونطفي عليها. هاي لهنا بدات تحكم روحها. شوفوا هاي عقدت، انا خليتها شوية هكا برك ونحيتها. بعد ما طفيت عليها حطيت لها مغرفه تاع زبدة، ضفت لها مغرفه تاع زبدة، خليها تذوب ونحركها مليح، ومن بعد نروح مباشرة نصفيها. شوفوا البنات نصفيوها مليح كما تشوفوا. نحكمها غير بالعقل برك وتهبط. من بعد نروح نغطيها مباشرة بعد فوقها بعد، ونحطها تبرد. بعد ما تبرد لي نحكم نخلطها مليح، ولا كنت تحبوا تميكسيوها ميكسيوها. انا بمجرد كما نقول حنا خلطتها هكا برك جاتني مليحة. ومن بعد عندي هذا الكاطو اللي درت به الكاطو الكحلوشي هذاك، بقى لي كمية منه راني درتو تحلية. شوفوا البنات عمرت الكيسان كما تشوفوا غير هكا، 2 مغارف هكا. نتوما اللي هنا تحبوا تحطوا gâteau biscuit ولا madeleine كما تحبوا. وانا درت على 2 اشكال، درت الشكل هذا بالكاطو، درت واحد بلا موس باك، جات روعه. شوفوا درت لها الطبقة الاولى كريمة هذه تاع البرتقال، جات بنينه على الكيف. كملت كامل الكمية كما تشوفوا. نخرجت لي من هادو 4 نتاع الكاطو و4 من الكيسان هادوك تاع التاي. دوك تشوفوني ها الكيسان هادو تاع التاي جاو باهيين على الكيف. درت الطبقة الاولى كما تشوفوا عمرت بها بالكريمه هذه، ورحت حكمت crème chantilly، درت كاس crème chantilly، نص كاس ماء، طلعته مليح. ومن بعد ضفت معاها الكريمة هذه، جاتني واحد la mousse روعه روعه روعه. شوف عفوا حكمت كامل الكمية كما تشوفوا. ومن بعد حكمت شوية تاع الكريمة هذه البرتقال، ضفتها على ال crème chantilly ونخلطها مليح حتى يتخلط حتى يتجانسوا كما تشوفوا. انا نخلطها مليح مليح. شوفوا جات واحد الكريمة روعه. شوفوا كيف جات خفيفة، جات واحد الموس قلت لكم روعه، la mousse روعه. حكمت عمرتها في la poche كما تشوفوا وبديت نزين. شوفوا لهنا درت طبقه ثانية ب la mousse هذه. شوف جات روعه. غادي ندير لها 3 طبقات. وهذا الشكل الثاني درتو على الشكل هذا، زينتو طبقه ثالثة برك. شوفوا درتو شكل عادي normal. زينتها جات ما شاء الله. نتمنى يكون عجبكم الفيديو البنات وعجبتكم الوصفة. ولا هنا زدت درت الطبقة الثالثة كما تشوفوا، عفوا فيها 4 طبقات هذه. شوفوا درت الكريمة هذه تاع البرتقال الطبقة الثالثة. هنا كل واحد وكيفاش يزين. شوفوا من بعد حكمت الطبقة الرابعة بالموس هذه، قلت لكم درت له غصاص هكا وزينتها مبشور البرتقال قشور تاع تشينا. شوفوا طاها منظر روعه. وهادو زدت درت عليهم قلت لكم الكاطو هذاك تاعي المرحي داك، زينتو خفيف برك. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش حبيباتي ديروا لي j'aime، وفي الملتقى ان شاء الله.